Je suis الفعة. من امتى بديتي تيك توك؟ انا دخلت تيك توك فاش كان يلا سميتو داك الغوزي Musical.ly، عرفتي شحال هادي، ولكن ما كنتش كنديرو. وهاد ال compte يلا رديتو. اختي كان انطق live وانت لابسه شي حاجة مزيانه. خويا رضا، شكرا على النصيحة ديالك، مرة اخرى ونديرو بها. Thank you. لفعه بيازا. فاكر يا حبيبي في يوم. انت اللي فنه. علاش واش مشى ليك؟ لا، ما مشاش ليا. ال compte القديم مشى ليا، كانت عندي فيه 30,000، 30K، ايوا صافي مشى ليا. ما كتقاداوش خويا، انت سير غنبلوكيوك حيت انا تنتعصب، ماشي الناس بحالك يعصبوني. ما عنديش زيادة الهضرة الحقيرة. I want to kiss you. كتهبلي. شكرا queen. مالك اختي طالقه علينا زينك هنايا، ما نخافوش. فاكر يا حبيبي في يوم ما سبتني امشي ودموعي ضعي. ناري، دخلوا ديروا لي قلوبه في الفيديو اللي لحت، انتفقست ما باش تطلع ليا. نورا ميرسي chouchou، صوتك زوين. شكرا آية. اي ما بقيت كتبي كنحس بالامان وانتي كتكتبي شي حاجة. ناري التليفون غيطفى في 33. فاكر يا حبيبي في يوم. ما عندي لا نمره لا واتساب لا حتى شي حاجة. حتى انتي زوينة برشا برشا يا مدلل، حبك على قلبي تسلل. غدا ديري live، ندير live كبيده ديالي. شوفي ندوز rattrapage ونرجع ندير ال live. انا تنبقى فهمتي كيجيني الملل، كنبقى داويه فهمتي، كيجيني الملل بوحدي في الدار. داكشي علاش تنبقى نطلق هادشي وكيبقاو يعصبوني هاد الناس. خويا حمزة غنبلوكيك حيت ما ارتحيتش للكلمة اللي قلتي، باينة وراه شي مصيبة كحلة. حتى العشية بحال هاد الوقيت واخا كبيده. غدا السبت. برشا برشا.